عبد الله عراقي، لا يمكن لاي شخص يلعب بالاراضي العراقية، لا تركيا ولا الكويت ولا غيره. شبر من العراق نموت، كل عراقي يموت وما يطي بلده، ما نطي شبر من قياعنا، نموت. الاف شباب تضحي بنفسها من اجل العراق. احنا ابناء تشرين متواجدين بكل وقت وبكل حين، ان شاء الله تشرين باقية وتتمدد جيلا بعد جيل، والرسالة توصل لكل العالم، نقول لهم العراق وزلم العراق واولاد العراق شيبا وشباب ونساء ورجال باقين متحزمين لاي عدو يمس العراق. احنا اليوم نطالب بخور عبد الله، خور عبد الله مو للكويت، خور عبد الله للعراق، زين؟ وهاي قيعان اهل البيت، مو قيعان الحكومة، مو قيعان السوداني ولا قيعان الميليشيات الوقحه، زين؟ هذول بالحكومة، زين؟ الكويت متحضره للحرب، احنا متحضرين للحرب، يريدون سلاح احنا متحضرين للسلاح، يريدون معارك احنا متحضرين للمعارك. احنا اليوم خور عبد الله للعراق، لا بكيف السوداني. خور عبد الله بكلمة واحدة، شرف العراق وشرف العراقيات، واللي يفرط بشرفه هذا لا هو منا ولا نحن منه. احنا واقفين هنا.